ولا حاجة، تعبير بسيط بيرد بيه أهل سينا عليك لما تسأل على حاجة معينة أو لما تطلب طلب معين. دايما بيكون الرد ولا حاجة، تعبير كده زي ما تشغلش بالك أو ما تقلقش أو نيفر مايند. بصراحة أنا بروح سينا عشان خاطر الولا حاجة. من حوالي 10 سنين أو يمكن أكتر شوية، من أول عشريناتي لحد دلوقتي حاجات كتير اتغيرت، صحاب، بلد، تفكير، علاقات، أنا، كل ده وبتفضل سينا زي ما هي، قبلة للولا حاجة. بس دايما وسط الولا حاجة بتلاقي حاجة. من أول الطريق الطويل والصعب اللي بيوقفوك عليه كل شوية عشان يقولوا لك حاجة واضحة وصريحة: احنا شايفينك وعارفين رايح فين وهتعمل ايه، بس يا عم ولا حاجة. هربت من القاهرة وكان فيها حاجة، وحاجة كبيرة كمان: كورونا فيروس. بيقولوا كانت الذروة، بس هم قالوا كده كتير بصراحة. بس الناس بدأت تفقد اهتمامها مع ان الارقام كانت بتزيد. الشوارع بالليل كانت فاضية وكئيبة وضلمة، تمشي فيها لوحدك، ولو لقيت حد بيكون دايما مغطي وشه، أكنها بروفا لنهاية عالم على طريقة الأفلام الأمريكاني. القاهرة كانت موجودة أكتر من العادة بصراحة، فقررت أهرب. يوم الهروب ده سينابتك نزل أغنية جديدة: لا يزعجني شيء من فترة وهذا يزعجني. بعد الواحد ما دخل التلاتينات ما بقاش ينزعج بسهولة، حتى لو في حالة وجود فيروس بيهدد وجود البشرية، عادي يعني، ولا حاجة. بس يوم كده في وسط الولا حاجة حصل حاجة أزعجتني. سارة انتحرت. بقى في مستويين كده من اليوم، واحد بيحاول يركز في الولا حاجة والتاني عارف إن لأ، ده في حاجة. بس برضو بتبقى ممتن إنك عرفت الخبر في الولا حاجة، لأن لو كنت سمعته وانت في أوضتك في القاهرة عمرها ما كانت هتحتوي اللي انت حسيت بيه ساعتها. في الولا حاجة بتاخد قرارات كبيرة ومهمة ويمكن مصيرية كمان. دايما شايف فرصة جديدة، بداية جديدة، أمل جديد. تقفش نفسك بتقول لنفسك هبطل السجاير، هكون إنسان جديد من أول يناير، هلعب رياضة، هتعلم لغة، ظبط أكلي، أهتم بصحتي، أهتم بصحبتي. طول الوقت شايف إن في أرض جديدة مفتوحة عليك، محتاج تكتشفها، تدوس عليها بقلب جامد وروح خفيفة. بس المشكلة إن القلب هو اللي بقى خفيف وهش، والروح هي اللي بقت تقيلة وجامدة. في أول العشرينات الخفة كانت لا تحتمل، كان في ثورة، كان في حب، كان في أمل في مستقبل. كنا أبطال زي أبطال الروايات والأفلام اللي بنحبها.
بس مع مرور الوقت المصطلحات دي اتفرغت من معناها، بقت عاملة زي الكلام اللي بنكتبه في مواضيع التعبير زمان عشان ناخد شوية درجات أكتر. كلمات مجوفة ملهاش معنى. بدأنا نتحول لأشخاص بتحاول تبقى شبه أهاليها ومش عارفة. عشر سنين، لسه طويلة من العلاقات الفاشلة وسلسلة من الهزائم الشخصية، كل تفصيلة منهم في أوضتك بتفكرك بيهم كل يوم. ساعتها بيكون المهرب الوحيد إنك تمارس الخفة، بس في الولا حاجة، لأن شوية الخفة دول هما اللي بيساعدوك إنك تقوم من سريرك الصبح، تقف على رجليك عشان تحاول تعمل حاجة. كان نفسي يا سارة تستني شوية عشان أقدر أقولك حاجة، إن الدنيا دي بحالها فعلا يا سارة ولا حاجة.